أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فكلي واشربي وقري عينا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترون من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن
فلن نكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا فأشارت إليه
قال إني عبد الله قال إني عبد الله ما شاء الله أكرمك الله وبرا بوالدتي قال إني عبد الله قال إني عبد الله ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت. ما شاء الله ما شاء الله. والسلام علي
ما كان لله أن يتخذ من ولد ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قام أمرا فإنما يقول له كن فيكون